السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد la vidéo كيخص الناس اللي عندهم bac plus 3، c'est-à-dire الناس اللي عندهم la licence و intéressés بالتعليم. يعني ديك الفئة اللي دخلت عندي كتسولني على واحد ال concours، كيف ما كتشوفوا معايا هنا غادي يبان لكم اللوغو، غادي تعرفوني علاش كنهضر. يعني واحد الفئة دخلت سولتني على واحد ال concours كيدور هاد الايامات، كيخص la Fondation marocaine pour la promotion de l'enseignement préscolaire، اي المؤسسة المغربية للنهوض بالتعليم الاولي. لونسات واحد ال concours. هاد المؤسسة مولفه كتلونسي des concours يعني à partir من الباك وانت طالع، mais هاد المرة لونسات واحد l'offre خاص بالناس اللي عندهم la licence. بزاف الناس اللي دخلوا سولوني كيفاش يبوستوليو، surtout لحقاش هما طالبين لكم واحد، كيف ما غادي نشوفوا هنايا في ال site، طالبين لكم واحد choix d'affectation، pardon. غادي نوريكم كيفاش تبوستوليو، كيفاش تكتبوا ديك lettre de motivation. Lettre de motivation ما غاديش نوريها لكم في هاد la vidéo، mais الا بغيتوها خليوها لي في les commentaires، غادي اللي بغاها غادي نعاود نحط فيديو عليها. Donc في هاد la vidéo غادي نوريكم فين غادي تلقاو l'offre، لحقاش بزاف كاين اللي كيقول لك لا راه ما مليوحش. Donc l'offre كاين في ال page officielle، يكفي انك تدخل لجوجل وغادي تكتبوا معايا هنايا FMPS comme ça، كتبوها في جوجل، اول choix غادي تكليكيو عليه كيف ما درت انا هنايا، ما عرفتش كتبان ولا لا. غادي تكليكي على اول choix، نمسحو هادي. Donc كيف une fois كتكليكيو كطلع لكم ال page officielle ديالهم، كيف قلنا Fondation marocaine pour la promotion de l'enseignement préscolaire. غادي نجيو les annonces هنايا، pardon غنكليكيو على annonces، غنمشيو نيشان l'offre d'emploi، غنكليكيو على offre d'emploi وغادي نشوفو واش l'offre بصح كاين في ال page officielle ديالهم ولا لا. ونصيحة ما عمركم ماشي غير اي concours شفتو PDF كيدور سيرو ديما ال site officiel ديال داك ال poste ولا ديال داك ال service ولا ديال هذيك ال société اللي لاحت، راه ديما كيكون عندهم site، وشوفوا واش داكشي réel ولا pas réel. بحال دابا هنايا غادي نشوفوا اخر offre تلاح، كيف كتشوفوا معايا date limite de dépôt de candidature le 21 جونفي 2022. يعني ها هو كاين واحد l'offre ديال 2022 يلاه تحط، je pense تحط اليوم، البارح حيت ما كانش، حيت انا البارح تشيكيت هاد ال site وما لقيتوش. Donc غادي نجيو هنايا غادي نشوفوا هاد décision، غادي نكليكيو عليها وغادي نشوفوا l'offre اشنو فيه. Donc بلاتي نشوف اش كتبان، ça marche كيف ما كتشوفوا معايا. Donc كيف ما كتشوفوا معايا هنايا هذا هو l'offre كيف قلنا. اش كتبين لك هنايا؟ قال لك هنايا appel à candidature pour le recrutement de 200 CMS. اش كتعني هاد CMS؟ يعني باغي l'effectif، باغي 200 واحد كيف ما كتشوفوا. نتمنى تكون كتبان هنايا، كاتبين 200 واحد. غادي نحاول نزومي، المهم اللي كيهمني انايا هو نوريكم كيفاش غادي تبوستوليو وما تلفوش. باغي 200 ديال CMS pardon، ها هي l'abréviation ديال chargé de mise en place et de suivi، chargé de mise en place et de suivi، pardon ما قريتهاش في الاول مزيان. يعني باغي 200 واحد، يعني c'est mieux tenter la chance. Donc بالنسبة غادي نخلي لكم ال PDF ولا غادي نخلي لكم le lien، غادي تدخلوا تقراو هادشي باش الفيديو ما يجيش طويل. Donc بالنسبة لهاد le poste يعني كيخص كاع الناس اللي عندهم la licence في اي filière. C'est mieux تكون عندكم l'expérience، لحقاش هنايا فاش غادي نجيو نقراو في ال profil recherché غادي تلقاو هنايا titulaire d'un diplôme bac plus 3 licence ou équivalent une expérience professionnelle de 2 ans، pardon. يعني تكون عندك واحد l'expérience ديال 2 ans. الا ما عندكش l'expérience postuler، لحقاش ماشي obligatoire، لحقاش هنا قال لك هنايا souhaitable، يعني الا عندك راه مزيان كتزيد في la chance انك تسيليكسيونا، ما عندكش دفع، ولكن c'est mieux اللي عنده راه مزيان. بالنسبة لهاد le poste هذا ها هما les missions ولا les tâches اللي انك تكون مطالب بهم، يعني تكون انت هو الشاف ديالهم بهذا المفهوم هذا، بحال الشاف ولا بحال responsable. كيف كتشوفوا هنايا نقراو en bref. كاتب لك هنايا identifier et sélectionner les unités préscolaires, préparer les ouvertures, pardon, des unités préscolaires, assurer la préparation des espaces des unités préscolaires. Donc يعني des tâches اللي هما ساهلين، ماشي بالضرورة تكون عندك l'expérience فيهم. يعني داكشي علاش هاد l'offre كيخص كاع الناس اللي عندهم bac+3، ماشي بالضرورة يعني تكون déjà عندك واحد l'expérience في التعليم، ولكن الا كانت عندك c'est mieux. غير ما هو postuler وكلشي postuler. Donc ما علينا، en bref، بالنسبة لل profil recherché، يعني بالنسبة l'âge راه ما تكونش مdépassé 45 عام. يعني راه كاين la chance بالنسبة للناس اللي ما موفقهمش الحظ، اللي كانوا دافعين للتعليم وبسبب هذوك les conditions ديال من بيناتهم l'âge، كاين اللي عنده 30 عام الفوق يعني t'annula، ما عندوش الحق انه يدوز. هذه opportunité بالنسبة لهم انهم يدفعوا. انا راه دايرين 45 في l'âge كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. Titulaire d'un diplôme bac+3، يعني ما محدينش ال filière، سواء عندك المهم bac+3 اللي هي licence ولا licence ou équivalent، يعني soit fondamentale soit licence professionnelle. Donc l'expérience كيف قلنا ماشي obligatoire، ولكن c'est mieux الا عندك، راه كاتبينها هنايا. وهنايا تكون عندك la capacité d'organisation et de planification, maîtrise de l'outil informatique. من طبيعة الحال l'informatique، Word، Excel. فاش نقول l'informatique هو ال Word، Excel et cetera، هما اللي كيخدموا بهم الناس بزاف. هنا دابا غادي نجيو نشوفوا كيفاش غادي نpostuler، اللي هذا هو الغرض من هذا la vidéo كامل. وسمحوا لي هضرت في الاول على شي حوايج ربما نتوما ماشي intéressés بهم، ما عليناش. كيفاش غادي نpostuler؟ كنجيو هنايا كنلقاو dossier de candidature. اول حاجة شنو طالبين لينا؟ قال لك هاد le dossier كيتكون من هاد الحوايج اللي غادي نقول، من هاد les pièces suivantes: CV détaillé، يعني واحد ال CV غادي يكونوا فيه les informations académiques. فاش كنقول les informations académiques يعني من اول ديبلوم البكالوريا وانت اخر حاجة شديتي، soit licence soit master soit اي formation، يعني داكشي يكون bien détaillé. راه كاتبين هنايا، يعني غادي détailler ليهم هذوك les formations académiques et expérience professionnelle. من طبيعة الحال راكم كلشي عارف كيفاش يصاوب ال CV. ال CV راه كيكون مثلا، ما عرفتش نعطيكم شي exemple دابا، بلاتي نوريكم واحد. Donc بالنسبة لل CV راه هو اللي كيشكل، راه déjà دويت على هاد ال sujet هذا، ال CV كيشكل 80% هو lettre de motivation. يعني lettre de motivation وال CV كيشكل 80% حتى 90% ان داك اللي دفعتي ليه يعيط لك دوز مقابله عمل ولا l'entretien. Donc بالنسبة l'exemple ديال ال CV كيكون بحال هكا، كتكون expérience professionnelle ولا formation. اللي بغى يسبق، بغيتي تسبق من les formations هما الاولين سبق منهم، بغيتي تسبق من les expériences professionnelles. انما هو انايا كنفضل c'est mieux تكون هذه هي الاولى، les formations هما الاولين و les expériences من التحت، لحقاش اول حاجة كدير انت في حياتك كدير les formations، عاد كيجيو les expériences من بعد. كنبداو ب les formations. ما علينا، بحال هكا غادي يكون ال CV. اللي بغى هاد ال CV، اللي بغى هاد l'exemple، غادي يخلي ليا لتحت، غادي نصيفطو ليه، لحقاش كنبغي نحطو في ال description، ولكن ما كيبيش يتحط ليا. غير يخلي ليا راه غادي نصيفط ليه في واتساب ولا غادي نشوف كيفاش ندير. ما علينا. Donc ال CV ديالكم غيكون بحال هكا: formation، les formations، les expériences. Les expériences بالنسبة لهذا ال concours اللي حنايا كنهضروا عليه دابا ديال المؤسسة المغربية للنهوض بالتعليم الاولي، كاتبين لينا هنايا باغيين 2 ans. الناس اللي عندهم هاد 2 ans ديال l'expérience c'est mieux يكتبوها هنايا، يبينوها. Donc بلاتي نوريكم. Voilà، c'est mieux يكتبوها هنا، يبينوها، لحقاش في ال CV الا ما شافوش les expériences. المهم اي حاجة عندكم c'est mieux انها دار في ال CV وما تحقروا حتى شي حاجه. اي حاجة عندكم ديروها، لحقاش تقدر تكون هي السبب انك تدوز في la sélection. ما علينا، قلنا ها هو ال CV، اللي بغاة يخلي لي في les commentaires، غادي نحطو ان شاء الله. Donc نمشيو نكملو les conditions الاخرين. Donc كاينه هنايا، قلنا كاين CV، كاينه lettre de motivation. Lettre de motivation راه هي رسالة تحفيزيه بالعربيه. اش غدير فيها؟ قال لك هنايا adressée à mentionner le directeur، يعني هاد الرسالة التحفيزيه غادي تكتبها في داك l'objet او الموضوع ال directeur général ديال هاد ال FMPS، d'accord. La motivation candidature expliquant le choix de province. Voilà، فاش تكونوا كتكتبوا هاد lettre de motivation غادي تحددوا اش من عماله بغيتو تخدموا. راه كاتبين هنايا، قال لك هنايا précisant la motivation du candidat et expliquant le choix de province. يعني في هاد lettre de motivation، في هاد الرسالة التحفيزيه، غادي تكتب وانت كتكتب يعني داك le choix اللي بغيتي نتايا تخدم فيه، اش من عماله. لحقاش هنايا فاش غادي ننزلو غادي نلقاو هنايا liste des préfectures et provinces vacantes pour recrutement. هنايا غادي نلقاو دوك العمالات اللي عندهم هما فيه خصاص، يعني ال besoin فين عندهم، pardon. كاين هنايا الجديده، كازابلانكا، سطات، الرحامنه، اسفي، يوسفيه. يعني انت في ديك lettre de motivation غادي تحدد le choix، يعني الاختيار ديالك، اش من عماله بغيتي. وحتى lettre de motivation اللي بغا une lettre de motivation كيفاش كتكتب يخلي ليا، حيت déjà حاط انايا فيديو ديال lettre de motivation. ولكن اللي باغي عاوتاني lettre de motivation صيفط عليه par WhatsApp، نصيفط عليه document ولا sous forme PDF، ما عنديش مشكل. Donc قلنا ال CV، قلنا lettre de motivation، قلنا هاد ال formulaire de choix d'affectation. هاد ال formulaire de choix d'affectation هي اللي بزاف ما لاقيناش، وهي اللي سولوني عليها بزاف ديال les candidats، قالوا لي منين نجيبو هاد ال formulaire de choix d'affectation. Alors بالنسبة لهاد ال formulaire de choix d'affectation، فراه فاش كنزلو لتحت كنلقاوها هنايا. ولكن كيفاش غادي تجبدوها من هاد ال PDF وغادي تعمروها وغادي تعاودوا تصيفطوها؟ يعني هذا هو السؤال اللي بزاف الناس سولوه ليا وما عرفوش كيفاش يتعاملوا مع هذا ال PDF. Donc انا غادي نعطيكم هنايا، نعطيكم la solution كيفاش غادي تخدموا. Donc بالنسبة لهاد ال formulaire de choix d'affectation، باش نشرح للناس اللي ما عارفينش شنو هي، راه شرحها راسها. قال لك هنايا choix d'affectation، قال لك هنايا اختار choisis 3 choix d'affectation، يعني اختار ثلاثة الاختيارات من بين هاد العمالات. يعني انت مثلا ساكن في بنكرير، كتختار مثلا كاينه الرحامنه، كاينه القلعه، مثلا كاينه اسفي. يعني كتختار دوك العمالات اللي قرابين ليك نتايا، من اول وحده، ثاني وحده، ثالث وحده. مثلا باغي نخدم انا في مراكش، هي اول حاجة نتبع ليها مثلا بنكرير، نتبع ليها الرحامنه. لا ما كانش هاد le choix، غيكون le choix الثاني، sinon غيكون le choix الثالث. يعني شوفوا نتوما، ça dépend هاد الشيء اللي عاطينكم هنايا. ما تمشوش تحطوا شي مدينة اللي ما كايناش parmi les choix. انا كنقول لكم يعني شوفوا les choix اللي هنايا ورتبوهم على حساب الاختيار ديالكم نتوما، وديك الساعة راه غادي تافيكطاو على حساب داكشي نتوما اللي عمرتو ان شاء الله. Donc بالنسبة لهاد ال formulaire كيفاش غادي تعمروها، لحقاش هي sous forme PDF، راه فاش كتكليكو بحال هكا راه ما يمكنش. Alors انا غادي نقول لكم كيفاش. يعني غادي نشد هاد ال PDF، غادي نتيليشارجيه بحال هكا، غادي نحاول نتيليشارجيه في البيرو، غنخليه تيليشارجا. ها هو كيتيليشارجا هنايا. سمحوا لي، ما عرفتش بان لكم ولا لا. Donc فاش غادي تيليشارجيو هاد ال PDF، قلنا غادي نتيليشارجيو في البيرو وغادي نكونفيرتيو، غادي نمشي لجوجل وغادي ندير ليه convertir à sous format Word. يعني غادي نحاول، pardon، غادي نحول هاد ال PDF لل Word. من بعد بقاو معايا، غادي نقطع la vidéo وغادي نوريكم كيفاش غادي نكونفيرتيو باش الفيديو ما يجيش طويل. Alors من بعد ما قلنا غادي نتيليشارجيوه، غنكليكيو هنايا، une fois غنكليكيو غادي يعطينا نتيليشارجيو هاد ال PDF. اختاروا فين غادي تيليشارجيو. بحال دابا انا هنا غادي نحطو في البيرو، ما علينا. غادي نمشي للبيرو، غادي نلقاه هنايا، ها هو فين كاين. صافي، غادي نمشيو لجوجل، غادي نكتبو convertisseur PDF Word. غير كتبوها بحال هكا غادي يطلع لكم اول choix. غادي نحاولوا نكليكو مثلا على هاد convertir، راه كطلع هي اول حاجه، كيعطيوك دير sélectionner le fichier PDF. غنكليكي عليه، غنمشي فين انا حطيت، فين تيليشارجيت داك ال PDF اللي قلت لكم، هو هذا. حيت انا حطيته في البيرو، ما عرفتش غادي يبان ولا لا. هاني كليكي على بيرو. المهم هادشي راه كلشي تقريبا غادي يكون عارفو، ماشي هذا هو المهم، هو انني كيفاش نكونفيرتيه لل format Word. كنجي هنايا. Alors الحل اللي جاني ساهل انا باش نسهل عليكم وتا الفيديو ما يجيش طويل، donc نتوما غادي تكليكيو لتحت، غادي تنزلوا لل description، صندوق الوصف، غادي تلقاوها على شكل، une fois غتكليكيو غادي تلقاوها sous forme Word. غتكليكيو على، من طبيعة الحال c'est mieux خدموا بال PC. غتكليكيو غطلع لكم هاد ال formulaire على هاد الشكل بحال هكا، ها page وحده على شكل Word. غتلقاو كيف ما كتشوفوا معايا هنايا formulaire de choix d'affectation، غتطلع لكم على هاد الشكل. انما هو كاين واحد le problème، هو فاش غتكليكيو هنا راه ما غاديش يعطيكم باش تكتبوا، يعني خاص ضروري غديروا واحد الطريقة تتبعوا معايا في هاد la vidéo، غادي تتبعوا معايا في هاد la vidéo باش تعرفوا كيفاش غادي نعمروا هاد les choix. D'accord، donc اش قلنا؟ يكفي انكم تكليكيو لتحت في ال description ولا صندوق الوصف، غادي تكليكيو على واحد le lien غادي يطلع لكم هاد الشكل على شكل Word. من بعد نتوما ديك الساعة حولوها PDF باش تبوستوليو. Donc فاش غادي يطلع لكم حتى هاد ال problème، هاد المشكل هذا، هاد choix d'affectation، المشكل اللي فيه هو فاش لونساو ال concours ما عطاوش واحد la fiche لانك كتعمرها، يعني عطاو هادشي PDF، يعني ما خاصك انت تلقى الحل راسك، والحل هو هذا اللي غنعطيكم انا. كيف قلنا باش اننا خاصنا نكتبو في هاد le choix، حقاش الا جيتي تكتب بحال هكا ما غاديش يعطيك والو. Donc غادي تمشيو لهنايا l'insertion pardon، ها هي insertion، وغادي نمشيو نيشان ال forme وغادي نجيو لهادي، ها هي شوفوها معايا مزيان هادي، ها بلاتي نشوفوها شنو سميتها، كاتبين عليها rectangle je pense. المهم ما عليناش، غادي تجيو لهادي غادي نكليكيو عليها. Une fois كتكليكيو عليها غادي تجيو لهنايا، ها غادي ب la souris عادي وغادي تكليكيو بحال هكا comme ça، غطلع لكم بالزرق. كتجيو كتكليكيو على هاد ABC بحال هكا، وكتجيو لهاد contour de forme ونقلبوا على البيض وغادي تولي عندنا بالبيض. غادي نمشيو عندها، غادي نكليكيو à droite وغادي نمشيو ajouter du texte. Voilà، فاش يعطيك ajouter du texte غيعطوك تكتب، مثلا انا غادي نكتب مراكش، صافي مراكش غادي نخليها، غادي نمشي نفس الطريقه. Pardon راه ما غاديش يطلع لكم هكا حيت انا déjà جربت. غنمشيو عاوتاني ل l'insertion ال forme، غادي نجيو لهادي، ها هي شوفوها معايا مزيان، غنكليكيو عليها غادي تعطينا هاد plus، غنجيو لهنايا الوسط وغادي نسيليكسيونيو ب la souris، كتكليكي à gauche، حاولوا ما تخرجوش على الاطار. Donc كتعطينا بالزرق، كنجيو لهنا كنكليكيو على هاد ABC، كنجيو على هاد contour de forme باش نردوها بالبيض باش ما يبانش ال défaut. كنعاودو نجيو هنا كنكليكيو à droite ب la souris وكنديرو ajouter du texte، ونكتب مثلا choix تاني، مثلا choix تاني ندير مثلا انا رحمنا par exemple، c'est mieux كتبوها majuscule رحمنا، صافي ainsi de suite. تبقى غادي بحال هكا باش ما يجيش الفيديو طويل. نفس الطريقة كتبقاو دايرين insertion forme، كنجيو لهادي كنسيليكسيونيو كنبدلو ال couleur، كنكليكيو على هنا، كنجيو لهاد contour de forme كنكليكيو عليها، كنقلبو على ال couleur ابيض، كنعاودو نجيو هنايا لهاد المربع اللي سيليكسيونا، كنكليكيو à droite ajouter du texte، وندير مثلا هنايا مثلا par exemple ندير Rabat، انا كنعطي ال exemple صافي. Une fois غادي تعمروا هادشي غادي تونغيستريوها، طلع لكم بحال هكا، تكليكيو على enregistrer، راه كتونغيسترا عندكم كتحولوها في PDF. نتوما يعمل عليكم الا ديروا هادشي اللي عطيتكم انا وغادي تحولوها PDF باش تبوستوليو فقط لا غير. Donc يكفي انكم تكليكيو على le lien غادي يعطيكم نيشان، غادي يعطيكم une fois تكليكيو على داك le lien غادي تحل لكم هاد ال formulaire de choix d'affectation على شكل Word صافي، وعمروا المسائل ديالكم او bon courage. Alors من بعد ما كتصاوبوا ال CV lettre de motivation، اللي ما عارف راه عندي واحد الفيديو حاطه في la chaîne على lettre de motivation، sinon خليو لي في les commentaires. Formulaire de choix d'affectation كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، راه وريتكم كيفاش، وحتى اللي ما تيليشارج هادشي اللي غير يخلي ليا في les commentaires نصيفطها ليه في الواتساب، c'est pas grave. Donc كتبقى لكم حاجة وحده، هو هادشي كله غادي يكون sous forme PDF، c'est mieux CV PDF، lettre de motivation PDF، formulaire كتحولها PDF من بعد ما كتعمرها، وكتمشيو لل Gmail ديالكم وكتبوستيليو في هاد الايميل اللي كتشوفوه هنايا. recrute réseau@fmps.ma. Donc راه اي واحد كيعرف كيفاش يتيليشارجي les documents في Gmail. كتمشيو للبلاصه ديال les emails، كتصيفطو، كتكتبوا هذا الايميل. ولكن ما تنساوش واحد القضيه اللي ما تنساوهاش، هي فاش تبغيو تبوستوليو في Gmail، قال لك هنايا mentionner، قال لك mentionner sur l'objet candidature. يعني في هذيك l'objet ديال Gmail اللي كتكون، يعني غديروا هاد CMS plus choix d'affectation. هاد la partie هادي c'est mieux تكتب في l'objet. انا غادي نعطيكم فين غادي تكتب كاع. نديرو حنايا ال Gmail ديالي الا بغيت تفتح. CMS.